بتعرف ماموستا، أنا أول مرة بزور شقلاوة. شقلاوة كتير مثل اللقلوق عنا. كتير شو هالمناخ، حلوة، شو مناخ هالجو، حلوة وطبيعة والجمال. بتاخذ العقل، كأنك جبل جبل جبل. كتير حلوة، حتى بتفرق بالطقس وبالمناخ. تعال روح معي. الطقس هون مثل الجبل، ما في شوب، هوا منعش، العصافير عم بتزقزق. شوف اللون، الوان. الالوان خضرة بتاخد العقل، كتير طيب. اما الكرز اللي اكلناه والفواكه بياخدوا العقل. كرز، انت بتحبي ايه الكرز. الكرز كتير طيب. كتير ما طيب. بعرف شو بيقولوا له بالكردي. جلاس. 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 جلاس كتير طيب بشقلاوة. بنصحكم انه تاكلوا بشقلاوة. كمان في هنجير طيب هون، بس هنجير. لسه وقته. بعد في ما وقت. بعد في ما وقت. بلش. Okay. لسه في وقت. Okay. Okay، خلينا نغني. Okay، هلا شو حضر لي جماعة؟ رف الحما.